نشوفوا الناس تخيط فمها بالسكوتش، بصح اليومين هذا ولينا نشوف قدم له قدم له قدم له، ولينا نشوفوا انسان مخيط فمه صح، مخيط فمه صح. علاه؟ انسان هذا محقور، هذا وعدوه هذه السلطات المحلية وعدته بسكن. كان هذا خدام، انسان لاباس به، قالوا له بطل السكنة تاعك، بطل الخدمه، عندك salaire تاعك طالعه، نعطوا لك سكن ايجار. كي بطل الخدمة تاعو، انسان هذا مربح لا خدمته لا سكنته، شربح ذوق راه مخيط فمه، انسان توسط خيط فمه. ورانا رايحين بها هذه الاخر. وماذا بينا احنا الناس اللي تشوف الفيديو هذا partagez، باش حابين نوصلوه رئيس جمهورية باش يشوف واش مستوى ولاية بورقيقه هذه، بلديه بورقيقه، دائرة حمر العين، ولاية تيبازا، باش يشوفوا هذه الناس كيف راهي المعاناة عايشه. ما نقولوش الناس برانيه، كان اللي عنده carte nationale كاع جزائري، من حقه مواطن جزائري، بصح الاولويات ولد البلاد باين ابا عن جدا. اللي هنايا ساكن عنده في عمره ما 41 سنه، 41 سنه، اب لي اربع اطفال. اليوم من هذا ما استفاد من والو، تروح لدارو ساكن في الجوع. لازم.